بسم الله الرحمن الرحيم. حسبي الله لديني، حسبي الله لدنياي، حسبي الله لما أهمني، حسبي الله لمن بغى علي، حسبي الله لمن حسدني، حسبي الله لمن كادني، حسبي الله عند الموت، حسبي الله عند المسألة، حسبي الله عند الميزان، حسبي الله عند الصراط، حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. والحمد لله واستغفر الله الذي لا إله إلا هو الأول والآخر والظاهر والباطن، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. يا كريم يا الله، يا جليل يا الله، يا مجيد يا الله، يا حكيم يا الله، يا مقتدر يا الله، يا غفور يا الله، يا غفار يا الله، يا مبدئ يا الله، يا رافع يا الله، يا شكور يا الله. لا إله إلا الله سبحان الحميد المجيد. لا إله إلا الله سبحان الحكيم القديم. لا إله إلا الله سبحان القادر الستار. لا إله إلا الله سبحان السميع العليم. اللهم كما صنت وجهي عن السجود بغيرك فصن وجهي عن المسألة بغيرك. الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له، إن الله بكل شيء عليم. حسبي الله لديني، حسبي الله لدنياي، حسبي الله لما أهمني، حسبي الله لمن بغى علي، حسبي الله لمن حسدني، حسبي الله لمن كادني، حسبي الله عند الموت، حسبي الله عند المسألة، حسبي الله عند الميزان، حسبي الله عند الصراط، حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. والحمد لله واستغفر الله الذي لا إله إلا هو الأول والآخر والظاهر والباطن،
يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. يا كريم يا الله يا جليل يا الله يا مجيد يا الله. يا حكيم يا الله يا مقتدر يا الله. يا غفور يا الله يا غفار يا الله يا مبدئ يا الله يا رافع يا الله يا شكور يا الله. لا إله إلا الله سبحان الحميد المجيد. لا إله إلا الله سبحان الحكيم القديم. لا إله إلا الله سبحان القادر الستار. لا إله إلا الله سبحان السميع العليم. اللهم كما صنت وجهي عن السجود بغيرك فصن وجهي عن المسألة بغيرك. الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له. إن الله بكل شيء عليم. حسبي الله لديني حسبي الله لدنياي حسبي الله لما أهمني حسبي الله لمن بغى علي حسبي الله لمن حسدني حسبي الله لمن كادني حسبي الله عند الموت حسبي الله عند المسألة حسبي الله عند الميزان حسبي الله عند الصراط حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. والحمد لله واستغفر الله الذي لا إله إلا هو الأول والآخر والظاهر والباطن يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. يا كريم يا الله يا جليل يا الله يا مجيد يا الله. يا حكيم يا الله يا مقتدر يا الله. يا غفور يا الله يا غفار يا الله يا مبدئ يا الله يا رافع يا الله يا شكور يا الله. لا إله إلا الله سبحان الحميد المجيد.
الله سبحان القادر الستار لا إله إلا الله سبحان السميع العليم اللهم كما صنت وجهي عن السجود بغيرك فصن وجهي عن المسألة بغيرك الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له إن الله بكل شيء عليم